كده يا عم حمودي في ايه؟ الدنيا جايه عليا والله يا حسن. الجدع مش ماشيه معاه، الجدع الدنيا معنداه، والخسيس ابن الخسيس ناس بتعلي في مستواه، اكله مرعى وقله صنع والدنيا بتدي الاندال، ناس نازله وناس غيرهم طالعه ووقفنا على ده الحال، لا طولنا عنب اليمن ولا طولنا بلح الشام، صدقت ناس يا زمن كانت وعودها كلام، وقف الحال ده ورانا عشان كده عم مش ماشيه معانا، احنا اتعودنا اننا ندي عمر ما حد في يوم ادانا. فكها كده يا عم حمودي وقول يا رب يا رب.